السلام عليكم ورحمة الله. هذا معلوم، هذا في داخل سلازة، داخل في موجود. اوكي، هذا تايمر. اوكي، تايمر كمبريشر، بعدين هذه هيتر تشينج. اوكي، هذا كبسة شغل، هذا 8 ساعة شغل كمبريشر. اوكي، بعدين 25 هذه كمبريشر سكر، بعدين شغل هيتر. اوكي، معلوم هذه 24 মিনিট هذه هيتر شغل আর 8 আওয়ার شغل كمبريشر. بس هذا شغل. اوكي، هذا ما في شغل داخل كمبريشر، داخل في سلازة، داخل في سمبر واجد يجي عايز. اوكي، تايل يجي عشان هذه اوتوماتيك كل شيء اليوم 8 ساعة شغل، بعدين 24 ساعة 24 دقيقة هذا اوقف هيتر شغل.